الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هل فكرت أن يكون لك مشروع صدقة جارية يكون لك في حياتك وبعد مماتك، ويكون ممتدا لمن تحب من والدين وزوجة وأبناء وأقارب ومن لهم حق عليك؟ والله يقول: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. بارك مالك بالصدقة، فالله يقبلها بيمينه ثم ينميها. هذا المشروع مشروع 7 سنابل، والذي يقيمه جمعية الدعوة بأبها عبر مشاريع 7 ب70 ريال: دعوة غير المسلمين، الدعوة الإلكترونية، الدعوة العامة، الأوقاف الدعوية، المصليات المتنقلة، المشاريع العلمية، أيضا الدعوة النسائية، وهذه تحت مظلة رسمية وعبر حسابات معتمدة. أسأل الله أن يخلف عليك بخير، وما أجمل الصدقة، فإن الله ينميها ويقبلها ويرفع قدرك بها، فهي أعظم ما يقدمه الإنسان ويبذله من ماله. أسأل الله لنا ولكم التوفيق، وصلى الله وسلم على رسوله.